بصي بقى يا ست الكل، صلي كده على النبي وروقي. عايزه البتنجان باللون ده؟ انا هقولك لازم تكوني شاريه البتنجان طازه، يعني العناقيد بتاعته خضره زي ما انت شايفه كده. والبتنجانيه تكون محمله، لا تكون رفيعه ولا تكون تخينه قوي، يا دوبك كده زي صوابع الموز. حلو قوي. نقينا البتنجان بالشكل ده زي ما انت شايفه، كل عروقه خضره كده، ماهيش ناشفه، طازه فريش. نبدأ نقشرها بقى ونعمل ايه، ونبتدي نسلقه. انا البتنجان النهارده هنعمله مسلوق، مش بس توفير للزيت، لا وراحة كمان للجسم. المية بتغلي، قشرت البتنجان هسقطه في المية المغلية غلوتين، اتنين تلاتة بالكتير وهو متغطي، وهروح طافية النار وسايباه. من اهم اسراره، طبعا حطينا قرنين الفلفل دول وطفينا النار. الفلفل ده بيبقى فلفل مخلل سريع. من اهم اسراره ان انت تشتغليه وهو دافي. هتجيبي الفلفل الاحمر الهريسة وعليها معلقة ملح كبيرة للنص كيلو، وعليها عصير ليمونتين كبار. قلبيهم واركنيهم على جنب. السر بقى اللي بيديني اللون الموفي الحلو قوي ده هقولك عليه. تجيبي طبق تحطي فيه 4 معالق خل، خل عادي من بتاع السلطة، خل ابيض اهو. وتجيبي البتنجان وهو سخن يا دوب تقدري تمسكيه، تفتحي كل بتنجانية واول حاجة تحطيها فيها مسحة الخل. اهي ادي البتنجانة بيضة بتحطيها في مسحة الخل وتركني كله كده يتفتح وهو سخن ويتحط في مسحة الخل ويتركن. ونبدأ بعد كده ان احنا نحشيه الخلطة اللي عملناها، الفلفل الهريسة مع الملح. بس يا باشا، اي سوائل تتبقى مننا نضمها كلها على بعضها. انا هنحشي اهو بالمعلقة طبعا عشان صوابعك، وهي دي الطريقة اللي دايما بتديني نتيجة مظبوطة. كل اللي عليكي ان انت تسيبي الطبق بس 10 دقايق على الرخام، هتبصي تلاقيه كله قلب للون الموفي اللي انت بتحبيه. بس يا باشا، وكلي احلى بتنجان. عايزة عاملة كمية وعايزة تشيليها، حطيها في علبة في التلاجة وعلى وشها معلقة زيت، بتقعد بال10 ايام في التلاجة ولا بيصيبها اي حاجة. وظبطي ملحك وظبطي خلك وظبطي شطتك والدنيا تبقى معاكي زي الفل. الطبق ده مهم جدا، بيتعمل جنب معظم جميع انواع الاكل، سواء خضار ورز، سواء نواشف، مكرونات، بطاطسات، اي حاجة اهو. بصي شفتي الباقي كله حطيناه 10 دقايق، وشوفي شكل الطبق الحلو ده لو قدرتي اصلا تصبري 10 دقايق ما تاكليهوش. بألف هنا وشفا للجميع، جربوها وقولولي.